رجعنا بموسم جديد. يعني انت ولا مرة تكبسين؟ ونسوا شطارة وفلوس، أسئلة بسيطة، عندك وقت، والجائزة كبيرة، 10 ملايين دينار عراقي. يا سلام! ويا عائلتي تربح. للتفاصيل والمشاركة زوروا موقعنا.